Lapin بطريقة واحدة اخرى. هامي deux points fixes. حنا نجيبو هذا لهنايا هكا باش ندو cordage هكايا، parce que حنايا دوك هادي بلاصة هي اللي يدخل فيها ال cordage. فورميو forme تاع ال huit. مين تعرف بلي خدمت ال nœud lapin سوا سوا كيخرجوا لك ثلاثة هنايا، واحدة زوج ثلاثة.